والله لا مسكينه. ايوا المهم ما نطولش انا عليك قبل ما تقولي لي تجمعي راسك. ما كرهتش اختي نحفظ، قالت لي اش من ماده، قلت لها اش من مكان، عاد حفظنا شي واحد وصافي. المهم نحفظوا. المهم نحفظوا. المهم اخالتي غادي نحكي لك انا القصة ديالي. المهم انا مزوجه، عندي جوج ديال الوليدات، كنخدم حتى انا على برا ديال الدار، يعني بحال الناس اللي تيخدموا، راجلي حتى هو تيخدم وانا كنخدم، ولكن ملي تنجي للدار انا خصني ندير كلشي، يعني كنبدا من الباب وانا كندير كلشي في الدار، يعني نخمل، نصب، ننشر، نطيب، اي حاجه، الدراري نديهم للسوايع، نجيبهم، نديهم الرياضه، نجيبهم، يعني كلشي كان خصني نديرو. يعني كيجي هو، كيجي مع الوقت اللي كيوصل هو كيكون كلشي دار، يعني هكاك دائما. كيبقاو شي حوايج ما كنقدرش نلحق لهم ولا شي حاجه، يعني تنقول ليه يعاونني فيهم، يعني راه حنا كنخدموا بجوج بينا وتندخلوا بجوج بينا. كيقول لك واخا، كيمشي كيدير داكشي باكفس طريقه، يعني ما بلاتي نجاوب ولدي، بلاتي. ما عرفتش توقف ال live. بصح والله الا الراجل الناس ما كيعاونش. راني جاياك. راني جاياك الهضره. الو، راه قالت لك مشات تجاوب ولدها في التليفون. تجاوب. لا غير ولدي، غير ولدي، جاوبت غير ولدي. ايوا المهم خالتي انا ملي كيتبقى شي حاجه شحال كنقول له ديرها لي، بحال اللي ما كيعجبوش الحال كيمشي كيديرها باي طريقه اللي انا الناس اصلا ما غتعجبنيش وخصني نولي نعاودها، يعني كيدير المهم كيديرها خايبة باش ما توليش. كيدير الحاجة ماشي هي هذيك، مجعفنه حالتها لا حاله، كنولي انا موراه نعاودها، كيشوفني عاودتها كيقول صافي ما غتوليش تبقى تقول لي دير حتى شي حاجه. يعني دائما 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 عييت، ما كاينش المعاونه لا في الزنقة ولا في الولاد ولا في الدار ولا في حتى شي حاجة. يعني يا خالتي انا بغيت غير السؤال واحد، شنو ندير معاه؟ شنو ندير مع هذا الراجل؟ فين ساكنة انت يا جوهره؟ انا في اسبانيا. وخلي اختي هو يخدم وخدمتي في محلك، علاش كنقولوا حنا المراة؟ خالتي ما غاديش يوصل، ما غاديش نلحقوا، يعني بجوج بينا. فين باغا تلحقي انت؟ يعني حنا بجوج بينا وبحرا، يعني قادين. فين غتلحقي؟ فين غتلحقي؟ يعني الدار عندنا، الدار كتخلص، عندنا الطوموبيل كتخلص. لا لا انا اختي سمحي لي يخلصها ولا يقرد، ندير انا الدار وندير هادي وندير هادي لا لا اختي نقعد نشبع خبز مع راسي. الدراري يعني المصاريف ديال الدراري، يعني الا بقات على اللي الخدمة ديالو هو ما غاديش يوصل يدير حتى شي حاجة، وانا باغية زعما نساعد، باغية زعما داك الشيء اللي هو غادي. منين قررتي تخرجي تخدمي سدي فمك، ديري اللي قديتي عليه، اللي ما قديتيش ما ديريش. ما كنقدرش نصبر، ما كنقدرش نشوف الحاجة ما مديوراش وما نديرهاش، يعني عييت. شوفي عييتي، ما قالك حتى واحد ديري على اللي قديتي عليه. غادي نمرض نفسانيا انا خالتي، لان ما كيعجبنيش. ولكن دابا مرضتي نفسانيا مادام طلعتي حتى وصل السيل الزوبه. صافي راه حتى ما بقيتش قادرة وما عرفتش شنو ندير معاه باش يدير معايا الحوايج. لا ما غيدير معاك والو، الحل ديريه راسك هو. نتوما كتدفعوا الجهد، بحال دابا الدار شحال شريتوها مثلا 100 مليون، نشري اختي عاد ولا ب 50 مليون. لا خالتي شرينا غير على قد حالنا وصافي، ولكن راه فيها الخلاص. إيوا، فيها الخلاص. شرينا غير باش نهزوا وليداتنا ونمشيو للمدرسة نديوهم ونمشيو لخدمتنا، يعني ماشي شي حاجة اللي. لا، شوفي جوهره، هو اللي جابك من المغرب؟ لا انا جيت لهنا وتزوجت هنايا به هنايا. به هنايا. في الاول تزوجتي كتقابلي بلاد ولادك وكتقردي وكتخدمي ساعتين في النهار وكتقعدي تشبعي راحة. داكشي اللي كاين، وما عييت عرفتي غادي، عرفتي ما بقيتش قادرة. لا سمعي جوهره، راه بصح مادام طلعتي ما بقيتيش قادرة، لانك غتجري وغديري الدار وديري طوموبيل وتعاودي دار اخرى في المغرب وتعاودي، ولكن النهار اللي غادي تقاديهم ما تقدريش تسكني فيهم، غيكون غادي نمرض، غنمرض واه صافي راه ما بقيتش قادرة، راه الراس ديالي كيتجارى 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 الراجل والمراة ما كيشبعوش راحة. المراة فاش كتشوف راسها مستريسيه اكثر من القياس والراجل بارد ما على بالوش بالعالم، في الاخر ملي كتوصل الوقت باش كتسالي ديك الدار في الكريدي كتبغي تبرعي كتلقاي راسك ركبك السكر. خالتي عرفتي شنو تيبقى فيا؟ تيقول لك انت شنو ما كملتش الجملة كديري؟ جوهره ما كملتش الجملة وقاطعتيني. سمحي لي يا خالتي. ملي كتسالي ديك الدار بالكريديات وكتبغي تبرعي كتلقاي يلاه كديري هكا تسنطي العظام كتلقاي السكر ولا تكون فيك السكر ولا كتلقاي تكون فيك ال cancer في الراس. لا بصح خالتي. علاش خالتي انا نجري؟ قالت لك وحده اللي بغاها كلها كيخليها كلها. نيشان. لا والله الا بغينا نديرو غير فين نرتاحوا زعما. لا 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 مرتاحين حنايا، ما جريناش ومرتاحين، كنجريو على قد النفع. انا ملي راجل اختي يجري يجري اختي، ونقعد انا نجري في داري مع ولادي. حالتي دابا شتي، هو ملي كنقول له هادشي كنقول له انا الولاد مني، الزنقة مني، الخدمة مني. ما تشاكيش، ما قال لك حتى واحد، لا ما قالها لك حتى شنو واحد. درتي؟ كيقول لك دابا شنو كديري؟ انت انا خدام. كنقول له انت كتمشي تخدم وتجي لهنا كان عادي، ولكن ال sufrimiento كامل اللي كديري هاد التضحيات غتطلقوا، اقسم بالله حتى غتطلقوا. علاش؟ لانك انت يا عمرتي، هو كيخدم برا، لان الرجال كيخدموا برا والعيالات برا. ملي انت قررتي تخرجي تخدمي ما تشاكايش. ياك. نيشان ما تشاكايش، لان دابا غتبقاي تهضري يقول لك شكون اللي قال لك لا خدمي. لا ماشي حتى شكون اللي قال لك، ما تيقولش شكون اللي قال لك، يقول لك حنا كنخدموا بجوج، كنتعاونوا بجوج. وعاوني في الدار حتى انت. لا لا، انا اكثر منه نقرد له في المحل ونشبع راحه. يلاه اختي، مال اختي انا نسوفري، ومال اختي انا نفورسي على راسي، ومال اختي ندير انا اكثر. شوفي، غيجي واحد الوقيته، انا طرات لي في ال resto، كنت كنخدم 10 سوايع في النهار. شتو كانت الرومانه عندها صاحبه كيخدم وكيجيب لها الماندا، وكتقول لي، كانت كتجيني البكيه والحقره، كانت كتقول لي لا دريسيه سلامه، الحد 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 سلامه، ما عدا الجمعة عاد نجي غنرتاح 4 ايام. كنبكيهم حجر. شنو كنقول؟ الله بعدا غترتاح 4 ايام، اذا هاد 4 ايام ضربوها في 10,000 ريال، عندي 40,000 ريال، ها هي زايداني 40,000 ريال، غنخدم نهاراتها. كنت كنفكر في الفلوس باش نقدر نوصل، فهماني ولا لا؟ وهي عندها اللي يعاونها كيجيب لها الماندا. ماندا. وكنت في الداخل كنت كنتنكد، كنقول تا معاونها، انا ما معاوناش، ضروري خصني نخدم. كنت كندفع الجهد، كندفع الجهد. واحد الايام واخا كنت كنبغي نزيد السوايع والجهد ما بقيتش قاده، لان الجسم ديالنا كيوصل لواحد الفترة كيقول لك stop، واخا تبغي تعطيه ما يبغيش. لا لا، لان ما بقيتش قادرة خالتي، والله ما بقيت قادره. هي قالت وحده ما تجي توصلي لاشنو بغيتي حتى تجيبيها في صحتك ويمشي اللي غادي يخدم عليها ويتهلا فيها. برافو عليك دوجه. ويتهلا فيها ويخليها في الدار، واه. ايوا تا هو خلاك في الدار، انت اللي كتنقزي وتحنقزي. لا اخالتي، انا والله الا كان هو اللي من انا سولته على الخدمة قال لك قال لك نتعاون، هو بغاني نخدم. لا سولتي على الخدمه، ايوا سولتي. شوفي شوفي، ملي سولتي على الخدمة وانت كتعاوني وباغا ديري الدار وباغا ديري وباغا ديري، وقردي قردي، ما تشاكيش، ما تبقاوش تطلبوا المساواة بينكم وبين الراجل وفي الاخر تشاكاو. هو كراجل كيخدم برا كيدير اللي عليه، انت باغا تدفعي جد دفعي جد. حاجة وحده، نهار غتكملي ديك الدار يقول لك بنت الناس عافاك اجي نفرقوا الدار اللي كملنا، انا وليت باغي نعيش في المغرب، انا وليت باغي نرتاح، يمشي لاباس سيادتك ما مريضه لا بالدار، سيري تكمشي. ما تبقاوش تنوضوا ديروا الخدمة ديال الرجال وفي الاخر تشاكاو. ما قال لكم حد ديروا الخدمة ديال الرجال، ديروا الخدمة ديال العيالات، انتم راه عيالات. صح، والله الا عندك الحق. انت عامرة اختي، انت عامره، مالكم اختي باغيين الصحة ديال الرجال؟ نيشان. ينوضوا يطلبوا المساواة بحالهم بحال الراجل، ينوضوا يتباكاو ويتشاكاو، ولا تقول لهم تخدم. لا لا اختي، هو فرحان، هو فرحان. وعجبو الحال، انا خدامه عاجبو الحال، معاوناه في كل شيء وعجبو الحال. شوفي، ما تبقاوش تدفعوا الجهد وتطلعوا تشاكاو. باغيين تدفعوا الجهد وباغيين كل شيء. انا كنعقل مولا رحمه قاعدة كي القايده في الدار ما خصاتها خير، با الله يرحمو تيجيب ديك الماندا مسكين وهي كدير لها التاويل. اصلا ملي كتخدمي في الزنقة كتولي تخسري اكثر. علاش؟ كتولي باغا ديري ال sport لولادك، باغا طوموبيل واعره، باغا الدار زوينه، ولادك باغيين ياكلوا مزيان، وكتولي ما قاداش طيبي، كتولي تخسري اكثر. والمراة اللي قاعدة في الدار كدير التاويل ديك الماندا راجلها وكتجي هي هذه. خاص القناعه، ما بقاتش القناعه، اكثر الطلاق. يلا جوهره سيري تا يجيك ال cancer في الراس وجي طلعي.